احنا اليوم جينا على مود اسايشنا، يريدون اسايشنا يصيرون مو مقبولين بالحكومة العراقيه. هم فداء العراق، هم انتم شهداء. على اي شنو يعني تجي الحكومة العراقية تريد تسويهم يعني ولا شيء. صار لهم 6 سنوات ينطون شهداء وجرحى وتاركين اهلهم بوحدهم. خلي الحكومة العراقية يعني تسمع هذا الجواب. الإيزيدية هواية انتم ضحية الوطن العراق ووطن السنجار. يعني نطلب من الحكومة هاي الفوضى بسنجار تخففها. هاي الجيش جايبين مع الأشنو يعني لا عندنا ورا 11 ما حررنا سنجار وانطينا شهداء، يجون هسه الحكومة العراقية يريدون يفوتون بأراضينا. ليش ب 2014 ما اجوا؟ ليش ما اجوا حررونا احنا النساء، اخذوا النساء، اخذوا البنات. نطلب من الحكومة الأمم المتحدة هالاتفاقات كلها تلغيها. سنجار منطقة منكوبة. شلون يعني باقليم كردستان حلبجه سووها منطقة منكوبه، سنجار هم مثل حلبجه، يعني اكثر من حلبجه، يعني اكثر قتلوا اولادنا، شووهم، بناتنا شعلوهم. يعني وين كانت الحكومة العراقية من سوى بينا هيك؟